البني آدم هو الكائن الوحيد اللي ملوش كتالوج، النهاردة بحال وبكرة بحال، شوية ملاك وشوية شيطان. والفكرة دي بتظهر بوضوح في حكايتنا النهاردة مع أبطال حكايتنا الأخين. الأخ الكبير اسمه جاي وان والصغير اسمه جاي وو. أخونا الكبير شغال محامي دفاع وعايش حياة مرفهة جدا، بس مشكلته إن المبادئ والأخلاق عنده بتتبخر أول ما بيشم ريحة الفلوس. عنده بنت مراهقة اسمها سينجو، ومن بعد ما مراته الأولى ماتت راح اتجوز واحدة صغيرة في السن اسمها جيسو ولسه مخلف منها بيبي. على الناحية التانية بنروح للأخ الصغير، وده دكتور محترم وعنده ضمير، ومراته يان شغالة في جمعية خيرية، وعندهم ولد مراهق اسمه سيو، وكمان أمهم العجوزة عايشة معاهم في البيت. ندخل بقى في الجد وفي تفاصيل الحكاية اللي بتبدأ بمشهد للاعب بيسبول سايق عربيته ومعاه بنته، وفجأة عربية تانية بتخبطهم. اللاعب بينزل متعصب وبيطلب من السواق يعتذر، بس السواق بيكون بجح جدا، وبدل ما يعتذر بيبدأ يشتم ويغلط بألفاظ خارجة. فلاعب البيسبول دمه بيفور وبيروح يطلع مضرب البيسبول من عربيته وبيكسر عربية الراجل. وهنا السواق بيتحول لمجرم وبيدوس بنزين وبيخبط اللاعب وبينهي حياته في لحظتها. وبنت اللاعب اللي كانت معاه في العربية بتتصاب إصابات خطيرة، فالناس بتتلم وبيطلبوا البوليس وبينقلوها المستشفى، وهناك بيمسك حالتها الدكتور جاي وو اللي بيحاول ينقذها بكل الطرق. في الوقت ده جاي وون بيرجع بيته، وبعد ما بيلاعب بنته البيبي بيروح لمراته جيسو اللي كانت بتتمرن عشان تحافظ على رشاقتها. بس بنته الكبيرة سينجو أول ما بتشوفه بيتكلم مع مراته الجديدة بتتضايق جدا وبتسيب الأوضة وبتمشي، وبتقوله إنها رايحة تقابل ابن عمها سيو. وعلى العشاء جاي وون بيشوف خبر الحادثة في التلفزيون، وفي نفس اللحظة بيجيله تليفون بخصوص القضية دي، وبيعرف إن المتهم يبقى ابن صاحب مجموعة شركات أوزن، وإنهم مستعدين يدفعوا أي مبلغ مهما كان عشان يخرجوه منها. وطبعا عشان الفلوس جاي وون بيوافق فورا إنه يمسك القضية. وفي المستشفى جاي وو بيطمن على حالة كيم، وأم البنت بتسأله بلهفة لو بنتها هتقدر تعيش طبيعي تاني، فبيطمنها وبيقول لها إنها هترجع تمارس حياتها وكل حاجة هتبقى تمام. وبيأمر الدكاترة المساعدين يجهزوا غرفة العمليات حالا لأن البنت محتاجة جراحة تانية ضروري. بس دكتور صغير كده بيعترض وبيقول له إن أهل البنت لسه ما دفعوش ولا مليم من الحساب. وهنا جاي وو بيبان معدنه الحقيقي وبيرد بحزم وبيقول له إن حياة البنت أهم بكتير من أي فلوس، وده بيثبت لنا قد إيه هو إنسان ودكتور عنده ضمير. وفي ناحية تانية خالص بنشوف سيو سينجو بيتفرجوا على فيديو الحادثة مع بعض، والغريب إنهم كانوا بيتعاملوا مع الفيديو باستهتار وكأنه حاجة مسلية. بعد كده سيو بيروح البيت وجدته بتسأله على عمه جاي وان وإنه ليه ما بقاش بيزورهم، فبيقول لها إنه مشغول في الشغل ومع بنته الصغيرة. والأم بتزعل جدا لأن حالتها النفسية مش مستقرة وبتنسى كتير. وهنا يان مرات جيو بتقول لهم إن جي سو عزمتهم على العشاء بكرة كعادة شهرية بيعملوها. وتاني يوم جي وان بيروح يزور موكله في السجن وبيبدأ يحفظه السيناريو اللي هيقوله قدام القاضي، وقال له لازم تقول إنك اتخضيت وما كنتش تقصد إن العربية فلتت منك. والمجرم سأله لو أهل الميت رفضوا التصالح، لكن جاي وان رد بكل برود وقال له إن نقطة ضعف أي أب وأم هي عيالهم، وإنهم محتاجين فلوس كتير جدا عشان يعالجوا بنتهم اللي لسه في المستشفى، فالأكيد إنهم هيقبلوا التسوية غصب عنهم. وبنروح لسيو وهو رايح المدرسة وبيطلع عليه ولدين وبيبدأوا يغلسوا عليه، بس سينجو بتلحقه وبتطلع موبايلها وبتصورهم، فالعيال بيخافوا وبيهربوا. وبعد الموقف ده بتقوله ما تيجي نخلع بالليل ونروح نايت كلاب، وسيو بيوافق فورا. وبالليل يان وجي وو بيجهزوا وبتكلم ابنها وبتقوله يتعشى في البيت، بس طبعا هو وسينجو بينفذوا خطتهم وبيروحوا يسهروا من غير ما حد يعرف. ولما العيلتين بيوصلوا المطعم موظف الاستقبال بيشوف عربية جي وان الفخمة فبيجري عليه هو الأول بلهفة وبيسيب جي وو. وهنا يان بتبص لجوزها وبتقوله شفت أخوك عشان معاه فلوس الناس بتهتم بيه ازاي؟ في الدنيا دي الفلوس هي اللي بتمشي كل حاجة. بعد كده أثناء العشاء جي وان بيفتح موضوع حساس وبيقول إنه عايز ينقل أمهم لدار مسنين، وبيبرر ده بإن رعايتها هناك هتبقى أحسن بكتير، وعشان كمان سيو يعرف يركز في مذاكرته في جو هادي. بس جاي وو دمه بيتحرق وبيعترض وبيقوله طب افرض امك مش عايزه تروح هناك، فجاي وون بيرد ببرود ان مفيش حل تاني وان المكان ده اسمه دار مسنين، بس هو في الحقيقه زي الفنادق ال5 نجوم بالظبط. في الوقت ده سيو سينجو بيكونوا في دنيا تانية وخاربينها شرب في النايت كلاب، ويان قلبها بياكلها على ابنها وبتتصل بيه بس ما بيسمعش الموبايل. وهنا جيسو بتحاول تلطف الجو وبتقول ليان ما تيجي نبقى اصحاب، بس يان بتحرجها وبتقول لها لا
والحقيقة إن يان كانت حاسة بنقص وغيرانة منها عشان جيسو أصغر منها بكتير وأحلى منها. وبنرجع للإخوات، وجي وون بيعرف إن أخوه بيعالج بنت الضحية في المستشفى بتاعته وبيقوله إن هو اللي ماسك قضية اللي خبط أبوها. فجي وو بيتعصب جدا وبيقوله أنت ممكن تعمل أي حاجة قذرة عشان الفلوس. فجي وون بكل جبروت بيقوله موكلي كان بيدافع عن نفسه وأنا هخلي أم البنت توافق على التسوية. فجي وو بيذهل وبيقوله جوز الست مات وبنتها بتموت في المستشفى وأنت عايز تساومها. فجي وون بيرد ببرود وبيقوله أنا بعمل شغلي بالقانون وأنت كمان شوف شغلك كدكتور. بعد كده وهما خارجين ومستنيين العربيات، عربية جي وون بتوصل الأول، وفي لقطة مجنونة كده جي وو بيكون واقف في الشارع، فجي وون بيدوس بنزين وبيندفع ناحيته بأقصى سرعة وبيفرمل قبل ما يخبطه بسنتي واحد، وبيقوله بكل برود لو كنت فرمتك دلوقتي كان هيبقى قتل ولا حادثة. وبيقوله إنها هتبقى حادثة عشان أنت واقف غلط في طريق العربيات، يعني القانون مش هيحاسبني. وفي الناحية التانية سيو بيكون شرب لحد ما اتعمى وبيكون عمال يلف ويدور على سينجو في كل حتة، ولما بيكتشف إنها قاعدة مع شاب تاني غيره بيتعصب جدا وبينده عليها عشان يروحوا، بس بيسيبها وبيمشي فبتجري وراه. وفي الشارع من كتر غضبه بيبدأ يضرب في صناديق الزبالة بكل قوته عشان يطلع الكبت اللي جواه. والغريب إن سينجو كمان بتنضم له وبتبدأ تضرب معاه في الصندوق بجنون، وكأن التكسير والتخريب ده يعني هو الحاجة الوحيدة اللي بتخليهم مبسوطين وبتقربهم من بعض. ولما سيو بيرجع البيت أمه بتستلمه تحقيق وبتسأله كنت فين ومش بترد ليه، ولما بتشم ريحته بتقوله انت شربت، لكن الولد ما بيفتحش بقه وبيدخل أوضته وبيقفل على نفسه عشان يهرب من المواجهة. وتاني يوم يان بتروح مدرسة ابنها وهناك المدرس بيصدمها إن مستواه الدراسي واقع خالص وإنه محتاج يعمل نشاط ميداني ضروري عشان يلحق نفسه، واقترح عليها كمان إن أبوه ياخده تدريب عنده في المستشفى. فيان بتكلم جوزها وبتبلغه، وفي الأول جي وو بيفرح، بس أول ما بتقوله إنها عايزاه يجي عنده في المستشفى وشه بيقلب وبيبدأ يتهرب. فيان بتفهم إنه مش عايزه وبتزعل وبتقفل السكة في وشه. وفي المحكمة جي وون بيمثل دور البراءة وبيقول للقاضي إن موكله غلبان واتخض ففقد السيطرة وإنه ندمان وهيعوض أهل الضحية. وبكلمتين حلوين القاضي بيقتنع وبيطلعه بكفالة. وجي وو هو بيوصل ابنه المدرسة بيحاول يطفشه من فكرة التدريب وبيقوله لو مش حابب يعني بلاش، بس من جواه هو ما كانش عايز ابنه يشوف الواقع المؤلم في المستشفى. وبنروح ليان وهي في شغلها وبتتفرج على فيلم وثائقي عن عيلة فقيرة، وفجأة بتنهار من العياط لما بتفتكر ماضيها الصعب وازاي هي عانت عشان توصل للي هي فيه. وبعد شوية وهي بتتغدى مع صاحبتها عينها بتقع على التلفزيون وبتشوف خبر كارثي، والخبر بيكون عن 2 مراهقين سكرانين مسكوا راجل غلبان مشرد في الشارع وضربوه لما عدموه العافية. فيان قلبها بيتقبض وبيجي في بالها ابنها سيو وسينجو، فبتجري على البيت زي المجنونة وبتفتح الفيديو تاني وبتركز فيه. وهنا الشك بيتحول ليقين لما بتشوف ان الولد والبنت اللي في الفيديو هم ابنها وبنت عمه، وبتجري تفتش في هدومه اللي كان لابسها امبارح، والصدمة بتلجمها لما بتلاقي عليها آثار دم، ومن غير ما تفكر بتجري تغسل القميص فورا عشان تمحي اي أثر للجريمة. ولما سيو بيرجع بالليل بتدخل تكلمه وبتجيب سيرة الفيديو وبتقوله الولد ده كان لابس نفس طقمك، فابنها بينكر وبيقول لها لا مش انا. وهنا يان بتصدقه بالعافيه وبتحضنه وبتقوله ايوه اكيد ده حد تاني، وبتكون من جواها عارفه الحقيقه وميته من الرعب، بس بتقرر تعمي عينها وتكذب عشان تحمي ابنها من المصيبه دي. وتاني يوم سينجو بتروح مكتب ابوها وبتقوله عندي موضوع مهم، وبتحكي له اللي حصل في الليله دي بالحرف، بس بتلزق التهمه في واحده صاحبتها وبتقوله ان صاحبتها هي اللي عملت كل ده. وفي الاخر بتقوله يا بابا بذمتك دي تعتبر جريمه. فجي وون بيسكت وما بيردش لانه محامي صايع وبيفهم اللعبه فورا وبيشك في بنته. ولما بيروح البيت بيفتش في دولابها وبيلاقي الفستان هو اللي البنت كانت لابساه في الفيديو، وهنا بيتاكد ان بنته مجرمه والرعب بيدب في قلبه، وعلى طول بيروح المستشفى يشوف الراجل الغلبان اللي انضرب وبيلاقيه في غيبوبه وحالته صعبه وانه ممكن يموت في اي لحظه. بعد كده بيروح مع اخوه جيو عشان يخلصوا ورق دار المسنين لامهم، وهناك جيوان بيمهد الكلام وبيقول له احنا كأبهات بنضعف قدام عيالنا وامنا اكيد بتحس بكده ناحيتنا. فجيو بيقلق وبيقول له هات من الاخر. فجيوان بيفجر القنبله وبيقول له شفت فيديو العيال اللي بيضربوا الراجل الغلبان انتشر ازاي زي النار في الهشيم؟ اهو العيال دول بقى هم عيالنا، والراجل دلوقتي بيموت في العنايه المركزه. لحظتها جيو الدنيا بتلف بيه وبيركب عربيته وهو دماغه بتغلي من التفكير والتوتر لدرجه انه بيخبط غزاله على الطريق وبيموتها في مكانها. واول ما
بيدخل البيت بيوري الفيديو ليان، ومن نظرة عينها وتوترها بيفهم إنها كانت عارفة ومخبية عليه، لكن يان بتصر إن ابنها بريء وإنه حلف لها إنه مش هو. بس جاي وو دمه بيفور وبيدخل على ابنه وبيواجهه، لكن سي يو بيقول له والله ما أنا، وأبوه بيمسكه وبيقول له بص في عيني وقولها تاني، والولد بكل بجاحة بيبص له وبيكذب في وشه، ولحظتها بيفقد الأب أعصابه وبيلطش سي يو قلم على وشه، ويان بتجري عليه وبتحميه وبتاخده في حضنها، لكن جاي وو بيزعق لها وبيقول لها دلعك ده اللي خلاه ما يحسش بالذنب بعد المصيبة اللي عملها. والولد بيكون لسه بيحاول ينكر وبيقول أنا مش فاكر حاجة غير إنه هو اللي تف علينا الأول وحاول يضربنا، وإن سينجو هي اللي ضربته الأول وأنا كملت عليه وبس. فجاي وو بيصرخ فيه وبيقول له تضرب راجل غلبان ليه يا مجرم، وبيحاول يسحله بره البيت عشان يوديه القسم، بس جدته بتطلع على الصوت وبتلحق الموقف. وتاني يوم جي وو ويان بيروحوا بيت جي وان عشان يشوفوا حل، فجاي وان بيقول لهم إن الراجل لسه في غيبوبة، والمصيبة إن الفيديو انتشر جدا. فيان بتحاول تلاقي مخرج وبتقول بس سي يو مش باين قوي في التصوير، فجاي وان بيطمنها إن مفيش شهود وإن هوية الراجل مجهولة، بس جاي وو بيكون لسه قلقان وبيقول طب لو البوليس عرفهم وقبض عليهم. فجاي وان بخبث المحاميين بيقول السؤال الأهم مين وكيل النيابة اللي هيمسك القضية، وبيقول لاخوه انت عايز ايه، انت عايزهم يتعاقبوا؟ فجاي وو بيرد بحزم انهم لازم يدفعوا ثمن اللي عملوه، لكن جاي وان بيقول له انا مش عايز كده، احنا لازم نفكر في مستقبلهم. فجاي وو بيسخر منه وبيقول له ده المتوقع من محامي زيك. وهنا جيسو بتتدخل وبتقول انها زعلانه على الراجل الغلبان ده وانهم مش عارفين يساعدوه. فيان بتنفجر فيها وبتقول لها انت ايه اللي مقعدك معانا اصلا، انت مش من العيله ومش هتحسي بينا، لان ببساطه انت مش ام سنجو الحقيقيه. فجاي هو بيسكت مراته، بس هي بتنهار وبتقول له ازاي انت اب وعايز تحبس ابنك بايدك، لما كان بينضرب في المدرسه وقفت تتفرج وما جبتش حقه، ودلوقتي جاي تعمل فيها صاحب مبادئ واخلاق. وبتدخل في نوبة عياط هستيري، وجيسو بتتصدم من كلامها وبتزعل عشانها. بعد كده هم مروحين ين بتسأله لسه مصمم على رأيك؟ فبيقول لها في راجل بيموت بسبب ابننا وانت كل اللي همك مصلحة سيو بس. وفجأة بيلمحوا سيو في الشارع، فجاي وو بينزل يسحله ويركبوا العربية غصب عنه، وبيطلع بيدغري على الاسم، ويان بتحاول تمنعه وتمسك في الدركسيون، لكن جي وو ما بيسمع لهاش. واول ما بيوصلوا قدام الاسم بيشوفوا منظر مرعب، وبتكون الشرطة ماسكة مجرم وبتجره جوه الاسم بمنتهى العنف والقسوة. فسيو اول ما بيشوف المنظر المرعب ده الرعب بيملى قلبه وبيتجمد في مكانه. وهنا جاي وو بيحس بضعف شديد وما بيقدرش يتخيل ابنه وهو بيتبهدل البهدله دي. وفي نفس اللحظه بيلمح مراته يان بتجري زي المجنونه وبتعدي الطريق وسط العربيات عشان تدخل القسم وتلحق ابنها. فالمنظر ده بيكسر جاي وو وبيخليه يغير رايه فورا، وبياخدهم وبيرجع بيهم على البيت. وهناك يان بتفضل تدافع عن ابنها وبتهدد جوزها وبتقوله لو فكرت تبلغ عنه تاني انا هدمرك، وبتحاول تبرر الموقف وبتقوله انت طول عمرك بتنقذ حياة الأطفال وانا طول عمري بساعد الناس في الجمعية الخيرية، هل مش ممكن تشفع لنا الحاجات دي عشان نسامح ابننا على غلطة واحدة؟ فجاي وو بيسمع كلامها وبيسكت غصب عنه وبيحاول يهدي نفسه. وفي بيت الأخ الكبير جيسو بتسأل جوزها سؤال محرج وبتقوله تفتكر لو كنت انا ام سنجو الحقيقية كنت هسكت كده؟ انت عمرك اصلا واجهت بنتك واتكلمت معاها بصراحة؟ فجاي وون بيسكت كالعادة وما بيلاقيش رد. وتاني يوم جيو بيباشر شغله وبيعالج كيم ناري اللي حالتها بتتحسن. وفي المدرسة سينجو سيو بيتقابلوا والولد بيسألها انت ليه قلتي لعمي على كل حاجة، فبتقوله ان الفيديو اصلا انتشر وانا قلت لبابا ان دي واحدة صاحبتي، بس انت اللي رحت اعترفت لابوك بكل حاجة. فسيو بيقول لها ان ابوه كان هيسلمه للشرطة لولا ان امه وقفت له، وسينجو طبعا بتتصدم من الكلام ده. بعدها جيو بيروح الكنيسة وبينهار من العياط وبيدعي ربنا لانه في حيرة تقتل ومش بيكون عارف يختار ضميره المهني والاخلاقي ولا يختار مستقبل ابنه الوحيد. وفي المكتب عند جاي وون الموكل الغني بيجيله وجاي وون بينصحه انه يروح يزور كيم ناري في المستشفى عشان يبين انه ندمان، بس الولد بيرد بقلة ذوق وبيقوله انا بدفعلك دم قلبي عشان انت اللي تعمل الحاجات دي مكاني مش انا. وهنا جاي وون بيفهم الحقيقة المرة وان المجرمين اللي بيدافع عنهم عمرهم ما بيحسوا بالذنب. وفي البيت جيسو بتحاول تتقرب من سينجو وتتكلم معاها بس البنت بتصدها وبتسيبها وبتمشي. وجاي وون بيشوف الموقف ده فجيسو بتقوله تفتكر الطبطبة والتغطية على الغلط هتنفعها؟ انا خايفه البنت دي تأذي بنتنا الصغيره في يوم من الايام. وبالفعل جي وون بيترعب من الفكره
وتاني يوم بتحصل الكارثة والراجل الغلبان بيموت متأثر بجراحه. فبيروح جيوان يحضر الجنازة وبيشوف أمه العجوزة وهي منهارة ومقهورة عليه، وفي عز ما هو متأثر بتجيله مكالمة من بنته وهي طايرة من الفرحة وبتبشره إنها اتقبلت في الكلية اللي كان نفسها فيها، وبتفكره بوعده ليها وإنه هيجيب لها عربية هدية. بس جي وون بيصدمها وبيقول لها إن الراجل المتشرد مات، والمفاجأة إن البنت ولا اتهزت ولا زعلت، بالعكس دي ردت ببرود وقالت له حلو، يبقى كده مفيش مشاكل وهنخلص من القصة دي خالص. فجاي وون لسانه بيتعقد وما بيردش، وبيفهم ان موت الراجل عقد الامور اكتر وان بنته دي شطانة وما عندهاش قلب، وبيتصل باخوه جيو بيبلغه بالكارثة، والعيلة كلها بتدخل في حالة توتر ورعب. وبالليل جيسو بتشوف سانجو بتلعب مع اختها البيبي، والمنظر ده بيخلي الرعب يتملك منها لانها خايفة ان البنت تأذيها. وفي المستشفى حالة كيمناري بتتدهور فجأة، وجي وو بيجري عليها وبيدخلها العمليات وبينقذ حياتها في اللحظة الأخيرة. وتاني يوم جيو بيقعد مع ابنه قعدة مصارحة كده وبيسأله ليه خبيت عليا؟ فسي يو بيقوله إن سينجو هي اللي منعتني وقالت لي سرنا في بير ومحدش لازم يعرفه. بس جي يو بيقطعه وبيقوله أنا ماليش دعوة بيها، أنا عايز أعرف اللي جواك أنت. ولحظتها الولد بينهار وبيقوله أنا كنت مرعوب وما كنتش أعرف إنه هيموت، ده أنا كمان ما ضربتوش جامد، وأنا انضربت من العيال المتنمرين أكتر من كده بكتير وما متش، إشمعنى بقى هو مات؟ وبيقرر انه لازم يسلم نفسه، وبيقول للاب انت اكيد مكسوف ان ليك ابن زيي. لكن جيو بيحضنه وبيطمنه وبيقول له انا معاك وفي ظهرك، بس لازم توعدني انك تكون انسان افضل وتحس بالناس وتتعلم من تجاربك. فسيو بيوعده انه هيركز في دراسته ويطلع دكتور شاطر زيه ويساعد الناس. وهنا جيو بيحس براحه لان ابنه لسه جواه خير وانه لسه حاسس بالندم، وده اكبر عقاب ليه. وبالليل جيوان بيروح بيت الضحيه ومن ورا الشباك بيرمي رزمه فلوس كبيره لام الراجل كانه بيحاول يغطي على جريمه بنته بالفلوس ويشتري ضميره. والتاني يوم سيو بيروح يزور سينجو وبيلاقيهم بيلعبوا مع البيبي، وسيو بيشكره عشان وقف جنبه. بس سينجو البارده بتوري ابوها صوره عربيه على الموبايل وبتقوله فين وعدك ليا يا بابا، مش قلت هتجيب لي العربيه دي؟ لكن جيوان بيبص لها بقرف وما بيردش وبيسيب الاوضه وبيخرج. وبيروح لمراته جيسو بيسالها ليه لسه ما لبستيش عشان ميعاد العشاء؟ فبترفض تروح لان يان المره اللي فاتت هزقتها. بس جيوان بيصر وبيقول لها ان دي مساله عائليه تخصنا كلنا ولازم تكوني موجوده. فبتوافق وبتقوم تجهز، وفجاه موبايل جيوان بيرن بسبب انذار من جهاز مراقبة البيبي. فبيفتح الكاميرا من الموبايل عشان يطمن عليها، وهنا بيشوف حاجة بتقلب كيانه وبتغير تفكيره 180 درجة. وبالليل الأربعة بيتقابلوا تاني في نفس المطعم، وهم بياكلوا جيوان بيفاجئهم وبيقول لهم أنا كلمت وكيل النيابة صاحبي وسألته عن القضية وقال لي إن في الحالة دي الاتنين هيشيلوا الليلة وهيبقوا متهمين. فيان بتتبرجل وبتقول له مش الموضوع ده خلص خلاص، بتفتح في القديم ليه دلوقتي؟ فجيوان بيبص لأخوه بيقول له تصدق لما كنت عايز تسلم ابنك زمان كنت بستغرب وبقول لنفسي ازاي اب يعمل كده في ضناه، لكن دلوقتي انا حاسس بيك وفهمت وجهة نظرك. فجيو بيستغرب وبيسأله ايه اللي غير تفكيرك فجأة كده؟ فبيقول له انا خلاص عرفت الصح فين وهسلم بنتي للشرطة بنفسي. في لحظتها يان بتتجنن وبتقول له انت مش قلت كله تمام والموضوع انتهى خلاص، بتعمل ليه كده؟ فجيوان بيرد عليها بحزم وبيقول لها في بني ادم مات، والتستر ده مش هيفيد عيالنا، بالعكس ده هيفسدهم، ولو مامتها كانت عايشة كانت عملت نفس اللي هعمله ده. وهنا جيسو بتتدخل في الكلام وبتقول ان القرار ده كان صعب عليهم جدا. فيان بتنفجر فيها وبتقول لها اطلعي منها انتي، وبترجع تصرخ فيهم وبتقول لهم يعني عشان واحد مشرد نكره ومحدش يعرف عنه حاجه عايزين تضيعوا مستقبل ابني وتدمروه؟ دول عيال مراهقين وما كانوش يقصدوا يموتوه. لكن جيوان بيطلع موبايله وبيوريهم الفيديو اللي شافه في الكاميرا، والكل بيشوف سيو وسينجو هم قاعدين بيتكلموا بمنتهى البجاحه وبيقولوا ان متوسط عمر الكوريين 84 سنه، بس المشردين بيموتوا عند 46، وبيتريقوا وبيقولوا ان ده نصيبه وقدره. والأدهى كمان انهم بيقولوا ان الراجل ما ماتش بسببهم وانه مات موتة طبيعية. وفجأة سيو بيضحك وبيقول لسينجو انا قلت لبابا اني هطلع انسان كويس زيه وهو كالعادة صدقني. وبيقول لها تعالي نتفرج على الفيديو تاني، ده الفرجة عليه بتريحني نفسيا. وبيبدأوا يتفرجوا على فيديو ضربهم للراجل وهم بيضحكوا وبيكونوا مستغربين كمان ازاي فضل عايش بعد الضرب ده كله. ولحظتها يان وجيو الصدمة لجمتهم وفهموا ان العيال دي مجرمين وكان قصدهم يقتلوا الراجل، وانهم كمان مش حاسين بذرة ندم، بالعكس دول فرحانين كأنهم عملوا انجاز.
وجي وون بعد ما شاف الفيديو ده قرر يغير رأيه، بس الغريب ان جي وو لسه بيعاند وبيدافع عن ابنه وبيقول دول كانوا بيهزروا. فجي وون رد عليه بحدة وقال له ما تجادلش كتير ولازم نتقبل الحقيقة المرة دي. فجي سو بتسأله هتقدر تعيش مع نفسك وانت رامي بنتك في السجن؟ فجي وون بيرد عليها وبيقول لها يعني عايزانا ننسى اللي حصل ونسامحهم كأن مفيش حاجة حصلت؟ ويان بتتدخل وبتقول له انت ليه قاسي عليهم كده؟ ابني لما كان بينضرب في المدرسة ما عملتش حاجة، ليه مش قادر تسامحه على غلطة واحدة؟ فجي وو بيفكره بيقول له مش انت اللي طلبت مني اقنع ام كين ناري بالتنازل، وانا دلوقتي ايه اللي هقنعها؟ ابوس ايدك ما تهدمش مستقبل ابني. فجي وون بيقول له مفيش داعي لكل ده. فجي وو بينفجر فيه وبيقول له انت بتدافع عن المجرمين وبتقول عليهم ابرياء ودلوقتي عايز تبلغ عن بنتك؟ سيو كان ضعيف من يوم ما اتولد والحقيقة إنه يستحق فرصة تانية. فجي وون بيرد عليه بكلمة تقطم الوسط وبيقول له افرض بعد ما اديناله فرصة تانية قرر اللي عمله ده، يبقى ايه الفايدة؟ وإن ده بالظبط الوقت الصح اللي لازم نصلح فيه غلطه عشان نقدر نصحح مفاهيمه. وجي وون بيصر على كلامه وبيقول إنهم لازم يواجهوا نتيجة أفعالهم. وهنا بقى جيو بيفقد أعصابه تماما وبيقول بغل مش هبلغ عنهم ومش هسمح لك تعمل كده أبدا. فجي وون بيرد عليه بثقة وبيقول له احنا عشنا مع بعض تحت سقف واحد 20 سنة، تفتكر إني بهددك وخلاص؟ فجي وو بيمسكه من هدومه وبيصرخ في وشه وبيأكد له إنه لو راح للشرطة هيأذيه، وبعدها بيخرج من المكان زي المجنون. وفي الوقت ده جي وون ومراته جي سو بينزلوا مع بعض، بس جي سو افتكرت إنها نسيت موبايلها فوق ورجعت تجيبه، أما جي وون ففضل مستنيها في الشارع. وفجأة وبدون مقدمات جي وو ظهر بعربيته وهو سايق بأقصى سرعة واندفع ناحية أخوه وخبطه بكل قوته. وللأسف جي وون فارق الحياة في لحظتها، والصدمة إن جي وو استخدم نفس الحركة القذرة اللي أخوه علمها له قبل كده عشان يخلص منه وعشان يحمي ابنه. جي وو ما ترددش ثانية واحدة إنه ينهي حياة أخوه الكبير، ويا دوب جي سو نزلت وشافت المنظر وقعت من الصدمة وفهمت فورا إن جي وو هو اللي عمل كده قاصد. وهنا تكون خلصت الحكاية. وفي الآخر بنشوف صورة قديمة للعيلة، الأخين وهم صغيرين مع أمهم، صورة من الماضي بتورينا إزاي البشر بيتغيروا وبيتبدلوا مع الوقت. فبنلاقي جي وون اللي كان مستعد يبيع مبادئه عشان الفلوس اتغير في الآخر عشان بنته واسترد الأخلاق اللي ضاعت منه. وعلى عكس تماما جي وو الدكتور المحترم اللي كان عايش بالمبادئ رمى كل ده ورا ظهره عشان يحمي ابنه وما ترددش إنه يقتل أخوه. والحكاية دي بتورينا بوضوح حقيقة النفس البشرية وتعقيدها. وبيخلص فيلمنا على كده. ويا رب يكون الملخص عجبكم، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس لو أول مرة تشوفونا عشان يوصلكم منا كل جديد. أشوفكم الفيلم الجاي. سلام.